دين ومكارم وأخلاق ترفعنا فوق الآفاق. في خيمة أبها ندعوكم لنقابلكم بالأشواق. في خيمة أبها ندعوكم لنقابلكم بالأشواق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحقيقة سعادتنا لا توصف بوجودنا بينكم اليوم في على ما قال بين أبها والخميس. نقول بين أبها والخميس. أنا على فكرة لأنه أستاذ فهد الحارثي وتو الأستاذ طبعا الشعراء اللي يشاركوا تو ما شاء الله بالنغموش والحارثي قالوا شعر وأنا عندي شعر، فبنتحدى نشوف الشعراء منكم. أنا متأكد فيكم شعراء، من الشاعر يجي يشارك. لا نبي من الثانوي، أولى جامعة، ثانية جامعة، ثالث جامعة الملك خالد خاصة. عندك بالشعر؟ تعال يعني خمسة منكم سريع بس. طيب بسم الله. طبعا وش نقول احنا على فكرة بنقول بين أبها والخميس وشاعر رجال أكيد، لا توهقني. تعال لا يكون أمس الظهر بنشر كفر. شاعر حديث. تفضل سم، تفضل. السلام عليكم، حياكم الله. ترى هذا اختبار للشعر اللي عنده بالسجع، السجع يسمونه سجع. كيف حالك؟ طيبين؟ يا مرحبا. احنا نقول اليوم يا جماعة الخيمة، خيمة أبها بين أبها والخميس. والخميس يا شباب يعني نكمل على وزن الخميس. كل الموجود فينا أو الموجود في الضيوف الكل موجود غالي ونفيس، غالي ونفيس. وعلى فكرة وهذه معلومة مهمة، هنا أو في الخيمة لا يمكن تحصل إبليس ينحاش يا جماعة من مجالس الذكر والدعوة والخير إبليس ما يجلس. لذلك أنا أقول للشباب إذا شفت اثنين يتضاربون بينهم مشكلة أذن. هذا ولدي علمني إياها والله، ولدي بشركم في الخير وفي الدعوة. قال بدي أذن، إذا أذنت سبحان الله هدت الأمور ورجعوا الجماعة الوضع مو طبيعي. وهذه جربتها، اي والله جربتها مع شباب في أحد البوفيه، عند بوفيه والتسالي، مجموعة شباب كان بينهم طاقة. وقفت في رمضان عاد المشكلة الساعة يمكن 11 في الليل، وقفت بالسيارة والله عاد حنا إعلاميا ما عاد وأذنت. والله واحد مع خشبة يا جماعة جايبها من عمارة، ومخشبة فيها مسامير يعني ممكن يروح فيها. سلمت قال لي طالع فيني وجاب خويه وسحبه. قال هذا العريض سلم عليه. قلت هذا إبليس راح، ما له علاقة العريض. وجاء سلم قلت فيكم؟ قال يا رجال هذا بزر. قلت الله يبشرك بالخير هذا بزر. يقول هذا برع، هذا صغير. والله أنا بتركه يا رجال، والله يوم شفتك أنا تعودت من الشيطان. قلت الحمد لله الأذان طير الشيطان. حياكم الله. نتعرف عليك. خالد عطاف العمري. ما شاء الله. شفتوا بعض الشباب لما تقول شو اسمك يقول ما شاء الله فيهم شجاعة بصراحة للجنوب، بدون طالع بدون مجاملة. عمر علي محمد القحطاني. يا سلام. محمد خالد الأحمري. يا سلام. عبد الله عبيد القحطان. الله أكبر. خالد عبد الرحمن الشيري. تحية قوية، تحية الله. طيب نرجع شوي عشان الإضاءة يا شباب. أول شيء طبعا نشكر القنوات اللي تنقل معنا وتتابع معنا هذا الحدث الجميل. نشكر خيمة أبها الدعوية والقائمين عليها. نشكر جمهورنا الكريم العزيز الحبيب. آخر القصيدة هو القصيدة والشيء الشعر تقول إيش هي؟ آخرها نفيس، الياء والسين. نفيس إبليس، أعوذ بالله من إبليس، الياء والسين. على هالوزن اللي يستمر ياخذ جائزة. في أحد يبغى؟ شكلكم عددكم قليل. نبدأ من أبو أحمد يمشي؟ سمي ولدك أحمد ولا؟ لا. وليش استحيت؟ أحد بزوجه يا شباب؟ عرض
والله رجل خجول ومؤدب، يعني بنتك بترتاح، رجل أخلاق. يلا يلا، ترى اللي بيغلط نقول له كيف حالك؟ طيب يلا نقول بين أبها والخميس. الكلة والموجود غالي ونفيس. وقول أعوذ بالله من إبليس. كمل. الياء والسين. إبليس، أعوذ بالله من إبليس، تعوذ من إبليس. يا ليتني ما كنت بين نفيس. والله غالي ونفيس جبناها، لو تجيب شيء خليك عريس. ارجع. يلا أرجع للشباب. طيب ها يلا من يعرف؟ ها شوف طلع الحين. وبعد الخيمة بنروح ناكل تميس. تميس، والله طلع الرجال تميس. يا سلام عليه، ترى ها بيفوز. تميس. ها يا عيال ساعدوهم. يا سلام عليكم وانتم رجال النواميس. نواميس ماشية تمشي. تحية. شوف طلع اثنين ذول عندهم شعر، وانتم الظاهر عندكم يمكن نثر ولا تعبير. نواميس، وقال الرجال تميس، قولوا تميس. هذا يا سلام عليكم يا رجالي، تشغل بفلوس. تفليس، هذه تفليس، فلست فيها. لا فلوس واو سين، لا فيها سين، يقول واو سين. نبغى يعني تقدر تقول مثلا جينا بالتوبيس مثلا. والله النبهة والخميس أحلى من جنيف وباريس. ايش رايك يا شاعر؟ أبها والخميس أحلى من جنيف وباريس. بالله في عندنا اليوم عريس بنكرمه. ما شاء الله عليك، أخذت الكلمات كلها. قول أخذت الكلمات، في كثير 100. أيوة. يا سلام عليكم يا رجال، فيكم من المعدن النفيس وما فيكم رجال خسيس. الله، جابها الرجال ولا ما جابها يا جماعة؟ جابها، ياخذ الجائزة. من ينافس؟ ما قلت لكم زوجوه يا جماعة؟ والله الرجال هذا عرض عليه. تعرف زي تعرف انت صغير. شوف هذا احتقار ما يجوز. انت يا بطل تعرف، تعال. والله واضح انك شويعر عجن. ايوه بتنافس الرجال ذا. يلا اسم الكريم. طارق هذا القحطان. يلا طارق كمل على النفيس. بعد الجمعة الخميس. الله بعد الجمعة الخميس. قلب أمها خميس الجمعة. ايه قبل الجمعة الخميس. ماشي يمشي. كمل. باقي واحدة ثانية. الرجال قال 3، انت واحدة. 3 1. الرجال قال 2 بعد. ما في الا واحدة. بكرة بنروح لباريس. استغفر توبي لله. صار ركعتين. يلا ركعتين توبي لله. باريس انت في ابها والخميس وتروح لباريس. وش ذا؟ خلاص يتوب. لا خلاص يروح باريس ان شاء الله. ترى فيه اكثر المساجد على فكرة في كعواصم اوروبية، طبعا في فرنسا ما شاء الله كعدد مساجد يعني. والله خلاص نروح لباريس. بس بعد ايش؟ بعد يوم الخميس ولا؟ لا قبل يوم الخميس. الله يكفينا طبعا. تعال. عنده يا شباب. واللي ما يسمع الكلام نوديه في البوليس. اوه طلع بوليس. يمشي بوليس. كلمة أجنبية. نقحمها، نعفجها ونعفطها لين تدخل. وفيكم من العطر والورد النسانيس. ولد شاع والله رقيق الولد يا جماعة. الولد رقيق يا جماعة. يا ناس فكوني من النامس. لا ماشي نميس. ترى ممكن دلع النامس نميس. الرجال دلع النامس نميس. أعوذ بالله من إبليس. يا ليتني أخذ الصني ولا نفيس. والله نفيس. أنت مركز على النفيس. هذا الرجل غالي ونفيس. أنا برشح الرجال هذا والرجال الشاعر جلست مع نميس. اللهم يا رب سامحنا يا حي يا قيوم. اللهم يا رب العالمين تب علينا فأنت التواب الرحيم. لميس زوجته يبي يتزوج لميس.
بس والله يمكن تطلع لميس في عنده مشاكل. أخته لميس على راسنا من فوق. تحية لميس. والله جزاك الله خير. طيب أنا أرشح، والله خجلت منكم كلكم. أنت طبعا الأول ما في نقاش، والثاني الرجال والله استحيت والله. نعطيهم جوائز، ايش رايكم؟ كل يستاهلون يستاهلون. يلا اعطونا الجوائز يا اخوان وحياكم الله. الان حننتقل لفقره الجوائز. من يخدمنا بالجوائز يا احبه يا اساتذه؟ وما زلنا معكم وقلنا بين ابها والخميس الكل غالي ونفيس واحسن من جنيف وباريس. طيب وانت عريس ما شاء الله. ايوه جزاك الله خير. تفضل يا شباب. هذه كليجة برجر. تعرفوا كليجة برجر؟ والله انا اقترحت على اخواننا في القصيم، قلت سووا كليجة برجر، الناس كلهم بيفرحون. شكلي خلصت الجوائز حقتهم. انتم ما في داعي. بيتزا ها؟ طيب تفضلوا. شكرا جزاكم الله خير. انت جيت بالاخير وما قلت لك كلمة واحدة. في ثانية؟ عطني خشش. اللهم ها. بين ابها والخميس ناكل تميس. احسن شيء والله. فلت بلاش الاسراف يا جماعه، بلاش الاسراف والله. طيب اعطوني جائزتين معلش. طيب الان عندنا مسابقه، نبغى نسوي فريق من الرياض، فريق من ابها، وفريق من خميس، وفريق من الشمال، وفريق من لا كثير، لا كثير مره. طيب احنا عندنا جايين ضيوف معنا، شكرا لكم. اعطونا المخدات. والله الشباب اللي احباب المنظمين يختارون 5 بس من ابها و5 من الخميس. يلا كلكم والله تستاهلون. يا سلام. تحية يا حلوين يا زينين يا حلا. متى السحب في يا حلا يمنا معاكم. يا حلاكم يا حلاكم يا حلا بس ما تشباكم. طيب ارجعوا الشباب عشان الإضاءة، ارجعوا عشان الإضاءة. طيب خلاص يكفي يا شباب. ما شاء الله ما شاء الله، اللهم زد وبارك. يا شباب ارجعوا للخلف عشان بنظمكم. ارجعوا الخلف، حنا جايبين بس ارجعوا الخلف. خلاص يكفي يا حبايب، يكفي يا أحباب. الآن نبي من أبها. كلكم من أبها ما شاء الله. طيب ناخذ الرجل هذا، الرجل العسل. وقف هنا معلش. انت رقم 2. انا من ابها بس خليك وراه. ارجعوا للخلف كلكم لو سمحتوا. 3 رقم 3 تعال. خلاص ارجع الخلف حبيبي. 4 5 بس. خلاص لا خلاص. ايوه شكرا. وراه 1 2 3 4 5. ممتاز. خلاص احنا عندنا 5. 1 2 3 4 5. الباقي يرجعوا للخلف. خلاص شباب سمحتوا ارجعوا الخلف. لا خلاص هذه 5. الله يرضى عليك. شكرا جزاك الله خير. خلاص. طيب تعال تفضل. ممكن ترجعوا الخلف عشان نبدأ نصور. ارجعوا الخلف كلنا الخميس وكلنا. تفضل 2 3 4 5. الباقي تفضلوا. شكرا لكم. شكرا جزاكم الله خير. يا سلام على تعاونكم. فريق الرياض من عندنا فريق الرياض تعالوا. احنا جايبين ضيوف عندنا الرياض 5. يلا ورا بعض يا شيخ، ورا بعض. زياد يلا تعالوا. فريق القصيم تعالوا. يلا كلكم تلعبون، كلنا بنلعب بس احنا جايبين ناس يعرفون اللعبة شوي. ارجعوا للخلف كلنا للخلف. ايوه طيب 1 2 3 4 5. طيب الرقم نسوي ارقام. تفضل تلعب معنا. ما شاء الله عليك. تعال انت قدام عشان ما عاد يشوف احد. تعال تفضل. الأخير خلاص. الباقي شكرا. تفضلوا. 4 مع البنات. تعال تفضل كابتن. شكرا لكم. احنا اللعبة مطولة دي شكلها. تعال تفضل. 1 بس الكبار. 2 3 4 5. خلاص شكرا. الباقي تفرجوا على اللعبة. طبعا الآن يا شباب لو قلنا رقم 1 خلي الجوال شوي. طيب رقم 1 اللي قدام يا حبايب يرفع يده. رقم 1 ارفع يدك. رقم 1 ممتاز. نزل يدك. رقم 2 ارفع يدك. لا 2 بس. 2 شوفهم. ارجع الخلف. 3 ارجع الخلف. حلو.
ممتاز، يا سلام عليكم ما شاء الله. ارجع الخلف. الآن رقم 3 يرفع يده. أنت 4 يا شيخ، أنت 4. ارجع. يخلي من ربه 3 وين 3؟ 4 يرفع يده. 4 يرفع يده. 5 يرفع يده. 5 يرفع يده. خلاص ما في 6، 4 5 بس. ارجعوا الخلف، ارجعوا الخلف. طيب ما خلاص شباب، انتم شكرا لكم. بالله هذول اعطوهم تحيه ولا هديه ولا اعطوهم شكر تقدير، ولا تعالوا هنا، تعالوا هنا، تعالوا هنا يا شباب. وقفوني هنا بس، تعالوا هنا. يلا واحد يرفع يده بسرعه. واحد، لا واحد بالله ركز. طبعا الفريق اللي يغلط حيروح الفريق كله حيخسر. ها طريقه. طيب رقم 1 يا شباب، ماشي. رقم 1 خلاص، كل واحد من رقم 1 يروح رقم 1 فقط، ياخذ مخدة. رقم 1 تفضل، رقم 1 بس، رقم 1 بس، خذ لك مخدة. حلو، هذه أكبر لعبة يا شباب، يا أساتذة يا كرام، إنك تشارك أكبر عدد. الألعاب هذا يسمونه فكر الألعاب والمسابقات. ما تخلي 1 2 يشاركون، تخلي عدد كبير يشارك. وهذه اللعبة فكرتنا في مواهب وأفكار، إنه نحاول نشارك أكبر عدد ممكن. لاحظ ما شاء الله تبارك الله عدد. رقم 1 يرفع المخدة فوق، أعطيها رقم 2 يرفعها، أعطيه رقم 2 ارفعها فوق. أعطيها رقم 3 ممتاز. أعطيها رقم 4، أعطيها رقم 5. حلو، فهمتوا أرقامكم؟ عرفتوها؟ الآن حنلعب لعبة رمي، يعني حقول رقم 5. اسمع، ارفع يدك. رقم 5 أبى أقول رقم 5، بقول رقم 1 ترميها، ارمي عليه رقم 1. يمسكها رقم 1، لو ما مسكها لا ما توصل، يرميها من فوق. أيوه خلاص، حلو. استعداد وبسم الله على بركة الله. الفريق اللي يغلط طبعا لو فاز فريق الرياض والفريق ذا ما لهم جوائز. الجوائز بس الفريق أبها والخميس، فريق الشمال ولا وين، جنوبية ولا الشمالية ولا الغربية. جاهزين؟ استعداد. رقم 1 خلوا المخدة مع رقم 1. لا ممنوع المساعدة، أي واحد يساعد يا شباب من رقم، يعني لو قلنا من 5 إلى 1. جاهزين؟ يلا 3 3 3. لا تلف وانت بمكانك، أعطيه. حلو. 2 2 2 بسرعة. 1 بسرعة. 5 5 5 5 سريع. 4 4 3 2 1 5. طيب آخر فريق، شكرا لكم. يلا آخر فريق، شكرا، تحية بالله، والله أعطوهم تحية. شكرا يا شباب. خلاص يا شباب انتم معاهم. شكرا، يا سلام. خذوا مسافة. يلا سريع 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 سريع. 1 1 1 1 سرعة. 2 5 5 5 سريع. يلا شكرا للفريق الجميل هذا، والله حيوهم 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 حيوهم، يستاهل. يلا 1 1 3 5 4 2 4 5. يلا شفتوا الرياض عشان ياكلون بروستد. هذا اكله بروستد وشرب مشروبه شرابة البيبسي اكلة الفشفاش طال عمرك. اما الشباب ذولا ياكلون حليب خلفات، يشربون تمر. عصيد. ها حليب. يا سلام، حليب الخلفات. بالله تحية الحليب الخلفات، الحليب قوي. والتمر وش بعد؟ لبن بقر. ماشي. يلا اطلعوا طلعتوا، تفضلوا. يلا نكمل. يلا 1 1 سريع. 1 2 5. عموما في وسطات، هي ما فيها وسطات. طيب نفس الترتيب، خلوا رقم 1 جنبه 2 جنبه 2 هنا، جنبه 3 هنا. تفضل. 3 4 5. تفضل. نفس الشيء. 1 2
3 حلو، 4 5 نفس الشيء، 1 وين 2؟ هذا قائد ما شاء الله على طول بدأ يعدل فيه. الآن يا شباب 1 يصير 10 10 وين 10 10 20 30 40 50 10 20 30 40 50 10 20 30 40 50 خلاص 10 خليها مع 10 10 10 10 أول واحد. طيب 30 عفوا أحسنتم 30. طيب ارجعوا الخلف خطوتين الخلف، خلفين. طيب ممتاز ممتاز ممتاز. أعطني مخدة، أعطني مخدة سرعة سرعة. المخدة هنا، أيوة سلام عليك. يلا بنتعلم الرياضيات باللعب. 10 وين 10؟ ارفع يدك. 10 20 30 40 50. إذا قلت 50 من اللي يطلع قدام؟ 40 و10 ممكن. لو قلت 50 يطلع 10. أنت 10 أنت 10 وين 40 جنبه؟ لا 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 هنا، تعال هنا أنت لا تدخل خلاص زي كذا. كم رقمك؟ 40. 10 و40. وين 10 و40؟ 10 جنبه. ارجع الخلف. يلا خلاص عرفنا الطريقة. جاهزين معلش لازم يطلع 2. لو قلت 50 ما يطلع 1. 50 70 سرعة 2 70. جنب بعض فريق الوسط رحتوا فيها صح. ارجع الخلف ارجع. من اللي طلع 20 و50 صح؟ 20 و50. يلا 90 جيتنا لا تروح تسعد معك الروح بحكومة راح ونزوح والكل ارجع سرعة. 110 لخبطوا بالرياضيات شباب. 110 مين؟ طيب ممتاز. كم رقمك انت؟ 40. 20 و40 كم؟ 20 40 60 50 60 و50 صح؟ 110. وانت؟ 50 40 20 ممتاز. وانت؟ 50 40 20 ممتاز. ارجع الخلف. يلا سرعة 30 شكرا لكم الرياض. قلت لكم برستد. شكرا. الآن المنافسة بين الفريقين. يلا تعالوا يلا 130 سرعة. ما شاء الله. مين يا اخوان؟ مين؟ هنا يقولوا طلعوا كلهم. الجمهور يقول هنا ولا هنا يا شباب؟ هنا. اللي يقول هنا يرفع يده. اللي هنا على اليمين هم. واللي يقول تعادل شكله. يلا ارجع الخلف. سرعة يلا سرعة. 80 كم رقمك؟ 50 و30. تحية قوية. الخمسة ياخذون جوائز كلهم. تعال. شكرا ما قصرتوا. أنا 50. الفرق جزء من الثانية. في الرياضة يقولوا جزء من الثانية يفرق تخسر. انت جبتها صح بس دخلنا سوا. يعني هم فازوا ولا ما فازوا؟ ايوه شوف عليه السلام على الصدق. والله تحية للصدق والله. يعني افوز وانا كاذب ولا اخسر وانا صادق؟ الصدق لوحده مليون جائزة والله. لا شوفوا يستاهلوا تحية الجمهور. تحية بالله. فريق الصدق نسميه فريق الصدق. وفريق العريكة ذولا تعال اعطونا جوائز فريق العريكة. طبعا نبغى اباء وابناء يا اخوان. اب وابنه. في لعبة جميلة كذا مسلية. الاب مع الابن
يلا معلش شكرا، معلش ما في الا 5 جوائز يا شباب. شكرا لكم، تحيه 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 تحيه. يا سلام على الاباء والابناء، شكرا. فيصل فهد تفضل. جوائز يا اخوان للحبايب هذول لا ولا تاخذون من هناك. يلا روح. السلام يا حلاكم يا حلاكم يا حلا ايامنا معاكم. عليك عبد الله الشهري. عبد الله الشهري، حياك الله. محمد بن ثابت ابو فيصل ده ما شاء الله. فيصل الله يحفظك. وهنا أنس عبد الله الشهري. انس. احمد المالكي. عبد الله محمد جابر المالكي. عبد الاله. طيب تفضل. كل الابناء بنقدمهم، سامحونا بنقدم ابنائكم عليكم. اهلا وسهلا يا ابن الحاط عمرك. خالد سعيد عسيري. سعيد بن ضاف العمري. يا مرحبا يا مرحبا. خالد سيد ضاف العمري. يا هلا والله وسهلا. الشهراني اخوك يقبل اخوي يا اخوان. تجاوز بس. اوه اساتذه خيمه الاشبال بانفسهم بس ما لهم جوائز. ها نعطيهم انت. لا خلاص شاركت. راح الحكم الشيخ احمد حكم. طيب طبعا عارفينه في خيمه الاشبال. استاذ احمد عندك نشيد يا شيخ؟ ما يحتاج. امي ربة بيت. امي ربتي يا امي الحبيبه يا خالتي منيره يا عمتي حصه. طيب كل واحد ياخذ، تعرفون العدد الرياضيات، كل واحد ياخذ 5 مخدات ويجي يحطها هنا، بترميها على ابوك واللي يمسكها ابوك اذا ضبط، مو بنت انت مضبوط بس ابوك اذا مسكها صح ال5 بياخذ الجائزه. موافق. اسمك؟ أنس عبد الله الشهري. فراس خالد سعيد. فيصل قحطان. طارق عبد الله. خالد سعيد ضاف العمري. طيب كل واحد كم مخدة عندنا شباب؟ المخدات يا شباب، حنا ما خلصنا المخدات، اعطونا المخدات يا شباب بسرعة. طيب العدد، ارجعوا للخلف يا آباء، الله يعطيكم الصحة والعافية. ترى اللعب الآباء مع الأبناء من الأشياء المهمة والأساسية والضرورية. ليش؟ تكسر الحاجز اللي بينك. أحيانا في التربية يا أخوان إحنا يصير بيننا وبين أبنائنا حواجز كثيرة بسبب إننا بعيدين عنهم، فاللعب يقربك كثير من ابنك. يلا إذا كان ما يكفي 5 يصير 3. أهم شيء الصدق يا أستاذ أحمد، ترى الصدق، عارف قصدي؟ يعني لو التفت يخسر. أي واحد منكم يا حبايب يا حلوين، يا أساتذة يا مهندسين يا دكتور يا أستاذ، لو التفت شفت أبوك حتخسر. ما طالع يعني ممنوع. 5 خل معك 5. كم العدد؟ وزع ل 3 بسرعة. 3 حبات كل واحد 3 حبات. يلا 3 حبات يلا خلاص ما يهم. في مخدات زيادة يا شباب. 3 يلا بس يا خالد تكفى شوي. خالد حسين ها يا شباب في مخدات زيادة خلاص. 2 خلاص. ناخذ منك واحدة خلاص. استعداد. ايوه مطلوب من الاباء الحلوين. اباء حلوين والله يا اباء حلوين. يا سلام على الابوة، اللعب والمسابقة وانك تشارك. واحدة يا شباب، ما ترميها مع بعض. طبعا ممنوع تلتفت للخلف، اللي يلتفت للخلف يخسر. استاذ احمد حكم دولي ترى مو لعب. 17 مسابقة حواري. انت الصافر عندك يا شيخ. الطريقة انك ترمي المخدة الاولى ويمسكها ابوك، ترمي المخدة الثانية ويمسكها ابوك. حلو. نزل المخدات من يدك، خذ واحدة بس، واحدة. جاهز؟ ارمي. ايوه لا خلينا واحدة. تجربة حلوة. خلينا واحدة يا شباب عشان نعرف نعد. خلينا واحدة. لما نقول 1 ترمي الأولى، 2 ترمي. جاهز؟ حلوين. 1. نكبة ولدك الله يسامحك. والله الولد نكبة ذا. يا ولد أبوك بعيد أنت وشيك رميت بتلخبط أبوك. إيش كسر ظهر أبوه؟ 2. مين؟ كله تمام؟ خلاص الاباء يرمون والابناء يمسكون. يلا عشان نطلع بعضكم. يلا الاباء قدام. تعالوا يا ابناء.
وعاد والله إذا التفتوا الأباء مشكلة. ابعد، خذوا مسافة، خذ مسافة، خذ مسافة شوي. خالد سعيد ضاف العمري. خالد سعيد ضاف العمري. خالد، يلا أبو خالد، انتبه يا أبو خالد لولدك. خش يمين يا أبو خالد شوي يمين. لا بنعد 1 ترمي 1. 1 ارمي. 2. والله ما شاء الله عليكم. طيب ارجعوا قدام قدام يا اباء، يا ابناء قدام. الاباء بعدكم شوي، نبعدكم شوي، بنصعبها شوي. جاهزين؟ حلو. ابعد قدم شوي. يلا ايش رايك ترمون الثنتين مع بعض؟ ها يقدر ابوك؟ تقدر ترميها مع بعض؟ والله الاباء ترى مو سهلين، والله الاباء ما عندهم مشكله. احمد 2 مع بعض يا احمد، 2 مع بعض يا احمد، بالله ضبط نفسك يا ولد. يلا ارمي، روح. والله حادث تصادم الكنز. ها ونعطيهم تحيه ولا وش رايك يا ابو؟ طبيعي جدا، الله يصلحهم. ابو فراس. ابو فراس، بالله تحيه ابو فراس. ابو فيصل. والله يا ابو فراس وابو فيصل يكفي انك تلعب مع ابنك، هذه تراها يا اخوان والله اساسيه جدا جدا في التربيه. من اولويات التربيه انك تلعب مع ابنك. فجزاهم الله خيرهم، يعني كثير من الاباء يمكن يستحي او يخجل، يمكن حتى يلعب، لكن جزاهم الله خير. كلمه كذا على الطاير، على قضيه انت فعلا تلعب مع ابنك، صحيح؟ ما في شك. طبعا انا تربوي قابل سابق بكل شيء، ومن افضل الشيء انك تكون قريب مع ابنك. اعتبرك حتى صديق له، هذه نصيحه سواء في صغره او في كبره. ونسال الله لنا ولكم التوفيق جميعا وهدايه والصلاح للجميع. وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. فراس خاص. طبعا انا بقول لكم شغله، احسن شيء تبي تتكلم مع ابنائك طقهم في سفر، تحجرهم في السياره، تقول كل اللي عندك 8 ساعات في السياره. بس تخليهم يشاركون طبعا. جزاك الله خير ابو فراس، الله يسعدك باليوم، شكرا. ابو فيصل، نسمع من ابو فيصل اللعب مع الابناء وش رايك فيه؟ الحقيقة اللعب مع الأبناء جميل جدا، ولها آثار تربوية كبيرة لا شك، ولكن عاد يمكن احنا مقصرين شوي احنا في اللعب مع الأولاد. يمكن لو سألت الولد بيعطيك الإجابة الصحيحة، هل أنا فعلا ألعب معهم ولا أنا أرى أني ألعب معهم، لكن قد يرونهم أني ما ألعب معهم بالقدر الكافي. ممكن تسأله السؤال هذا؟ فيصل تعال. ها أبوك يلعب معك؟ بعض الأحيان. وش اللعبة اللي أحلى لعبة تلعبها مع أبوك؟ أي شيء يلقى فاضي يلعب به. طيب لو قفل عينك كذا، غطي عينك لا تشوف، سكر عينك، أغلق عينك. كم الرقم هذا؟ ها؟ ما تدري أكيد؟ ممتاز، صادق أنت، ممتاز. تحية والله لأبو فيصل يا جماعة، تحية، الله يسعدك في الدنيا، شكرا، جزاكم الله خير. طيب زودوا 3، لا زودوا 3 مخدات سريع. أحمد، ها؟ أيوة خلاص، احنا عندنا الحين كل واحد 3 مخدات. الآباء حنصعب العملية شوي، حنغير مكانكم. كم عندك؟ 3 تكفي 4 ولا ما تكفي؟ 3 تكفي؟ طيب طلعوني هذه برا بسرعة. جاهزين؟ طيب أبوك لو غير مكانه بالصوت تقدر توصل له؟ تعرف صوت أبوك؟ ما شاء الله. طيب جاهزين؟ لا 3 لا 3 صعبة، لا بنخلي واحدة. يلا بس ورا بعض، اللي يخلص أول يفوز. يلا صعبنا. يلا يقول صافرة يا أستاذ أحمد، نبدأ. ها لا ما يلتفت. ها يمسكها ويرميها، ينزلها. لا يمسكها وما يرميها، يمسكها في يده. أيهم أقوى، النمر أو رقبة الزرافة طويلة؟ كل سنتين. والله إنه ذكي ذا، هذا اختبار يا جماعة في أحد الشركات. أيهم أقوى، النمر أو رقبة الزرافة طويلة؟ النمر قوي ورقبة الزرافة طويلة. السلام عليك. جاهز؟ صافرة؟ حلو، يلا. والله قال ولدك نكبة هنا.
يا جماعة مين؟ ايوه الصوت ازعاج يا خالد حسين يا مهندس الصوت نعيد مرة ثانية ولا تزعل يلا يقول الصوت ازعاج وانا منزعج من الصوت لا تزعل يلا معلش مهندس خالد الحسين هذا شو اسوي له انا يحب الصوت ذا طيب مع الصافرة يا اخي الحكم الدولي 17 مباراة حواري وكم مباراة طايرة في رمضان جاهز واقول يا احمد انس تراك نكبر الله يجزاك خير طيرت امها هناك يا شيخ يلا جاهز يلا صافرة حلو شغل نظيف ثلاث من اللي ثلاث والله معلوم عبد الله محمد جاب المال. عبد الله انت ما شفت ابوك؟ هلا شوف ابوك كيف بالحراسة؟ والله بعض الاحيان يعرف بعض الاحيان. الله يهديك ابوك بالحراسة يعني كويس بس انت شوتك غلط تشوت غلط. كويس ايوه. طيب لعبت مع ابوك في البيت؟ ايوه العب معه. يعني في العاب معينة تلعبونها مع بعض؟ الكورة. ما شاء الله ابوك يلعب كورة. ايوه. يا سلام والله تحية لك ما شاء الله. عبد الله ابو عبد الله بالله تحية لابو عبد الله الله يخليك جزاك الله خير يا ابو عبد الله بيض الله وجهك. طيب يا شباب اذا في جوائز للاباء والله ترى مدونا بالجوائز جزاكم. من باقي وين 3 انت فزتوا 3 تعبتوا والله ايش رايكم يبي يلعب شوف ابالب يلعب الشيخ. طيب الاباء يرمون يلا الابناء يمسك يلا اخر جولة جاهزين لا تلتفتون يا اباء اعطونا الجوائز يا جماعة خدمونا بالجوائز جزاكم الله خير ورحم الله والدينا والديكم. ونقول اليوم احنا بين ابها والخميس في خيمة يا ما شاء الله هذه بس مو بفايز الختامي هذول اللي يعني يا حلاكم يا حلا يمنا معاكم بسم الله يا حلاكم يلا لا تنزلها في الارض جماعة يلا صافرة استاذ احمد هوبا حلو سلام وردة خجولة والله متقنين يا شيخ الالعاب ما شاء الله يعني بالملي. انا بعطي الجائزة الكبرى للي يلعب مع زوجته طبعا. في احد يلعب مع زوجته يا اخوان؟ يقول ايش؟ في العاب يعني في البيت مسابقات. ابوك شفته في المطبخ ولا ما شفته؟ ايوه يطبخ؟ ايوه. كيف طبخ ابوك؟ ايش يعني؟ احسن طبخ ابوك ولا امك؟ لا امي اكيد. لا عاد تطبخ الله يجزاك خير. يلا تفضل اخر يلا الابناء بنرميها مع بعض 3 يا جماعة مرة سوا مرة يلا جاهزين والله يعينكم شدوا حيلكم يا شباب ارمي صافرة قولوا حي من جانا محلى لما تكون والله يجزاكم خير آنستونا وسعدتونا والله بهالفقرة الجميلة وبيض الله وجيهكم. وتحية للأبناء الآباء نعطيهم في جائزة المركز الأول هذه جوائز يا أخوان نبي نكرم الآباء والله يجزاهم خير. وش اسمك مرة آخر؟ أنس عبد الله. أنس يقول يأكل عدس صحيح؟ نعم. لو جاك ضيف كم خروف تذبح له؟ 1 كثير والله. بذبح الخروف. كثير مرة خروف ترميه بالزبالة بعدين. لا هربي صغير يمشي هربي صغير جزاك الله خير. خالد سيطاف العمري. خالد يا خالد صدق الضيافة هل ترى الضيافة انه نذبح مثلا قعدان وخرفان ولا نجيب سمكة كذا صغيرة؟ على حسب قدر الضيوف ومعزتهم. يعني انا مثلا انا لو جيت طيب والله بس اهم حاجة ان الجمعية موجودين اهم شيء الجمعية بس الجمعية تاخذ الباقي اذا بير رقمهم عندي. انتم الحين باقي الاكل تودوه الجمعية باقي الطعام تودوه الجمعية جمعية حفظ النعمة. ايه
نعم خالد، والله تحية خالد، وجزاكم الله خير أبو خالد، وسعتوا صدور الشباب، الله يحفظكم وشكرا. أما أولا الأول ما له جائزة، عارفين ليش؟ لأن احنا قلنا الأبناء وهذا ولا آباء. عفوا أخوك يمشي، أخو كويس، أخو كويس. على الكاميرا اسم الكريم عبد العزيز من الشباب. عبد العزيز أنت متزوج؟ ان شاء الله قريب. إن شاء الله. طب نعطيك دورة عشان كيف تتعامل مع زوجتك. يعني لو زوجتك مثلا جابت لك عصير مانجا وش تقول لها؟ الله يبيض وجهه. تقول له شكرا يا مانجا بابتسامة، ما تقول شكرا. نقول اذا جتني اعطتني العصير بقول يعني اذا قد يمون عليها مره بعدين الله يبيض وجهه والله يجعلني في داس. زوجوه يا جماعة، ولا خطبت ولا لسه؟ لا بعد مطول يا اخوان الرجال جاهز والله. نعطيه دورة لكم ما يخلي بنتكم آخر دلال. اسمع احمد يقول قل له قل له الله يجعلني عصير. والله هذول اقول هذا الجيل للاسف، الجيل الجديد ما يعرفون يدلعون اسال الكبار في السن كيف يدلعون زوجاتهم. انتم والله جد. لا الله يجزاكم. نعطي الشباب بالله جوائز للاساتذه اللي شاركوا جزاهم الله خير. لا نبي ما في من هذه. جزاكم الله. اخذت لا اخذ ثانيه ثنتين يا شيخ، اعطوهم ثنتين. جزاكم الله خير ما قصرتوا، وتحيه للاباء بالله. وما زلنا نؤكد على أهمية اللعب والمشاركة مع الأبناء لأنها مهمة وأساسية. عنده عبد العزيز كلمة. والله شكلكم بصراحة الرجال يبي يرتب أموره معكم. لا الله يطول عمرك. أنت نبهت عن دور الآباء مع الأبناء، لكن كثير يمكن يغفل عن دور الأخوان مع أخوانهم الصغار. أكيد لازم الواحد يكون بينه وبين أخوانه الصغار يعني ما في حواجز، ما في أي يعني تقدر تقول تسميها اللي يستحي من أخوه الكبير. يعني لو صار له ظرف صار له حاجة ما يقدر يكلم أخوه الكبير، وهذا شيء غلط. لازم نكون قريبين من أخواننا الصغار عشان أدنى وأتفه أشياء يتعرضوا لها نكون على الدراية بها بحكم خبرتنا للحياة اللي عشناها قبلهم. فهذه لازم تعلمونها كلهم. أنت شدت على أبناء. والله يا عبد العزيز يا جماعة أنا أنصحكم ما تخلون يطلع من هنا إلا مرتبين أموره، والله يستاهل ما شاء الله والله. طيب الآن بنختم مع أبو ناصر. وين محمد صالح وأبو ناصر. طيب محمد صالح. طبعا محمد صالح معانا قبل محمد ما شاء الله. أولا شيء حافظ كتاب الله ومقدم وعلى خلق عظيم حقيقة، ما أقول مدح فيه، واللي بزوجه برضه. أبو ناصر حيتكلم كلمتين دقيقة بعطيه الشباب عن غلاء المهور. ايه قصدك المهر يعني ولا غلاء المهور؟ ايش رايك؟ والله المهر شوف يعني المهر ود الحصان فالواحد يعلم. مهر ايش حصان؟ المهرة المهر هذا ود الحصان تراه كويس يعني الواحد يتعلم الخيل. هذا عاد من عندكم مو من عندنا ترى. أبو ناصر هذا أبو ناصر متزوج أبو ناصر؟ الحمد لله. العام ما كان متزوج والسنة بشتركم متزوج. إيش الفرق بين العام والسنة هذه؟ والله العام يا أبو تركي تعرف طفى شوف ذا الحين واحد خلاص متزوج يعني في سعة صدر الحين الحمد لله. يعني أنت كنت تطبخ قبل العام؟ والله ما أعرف أطبخ أنا، نسوي بيض وبس. المطاعم يعني؟ أيوة والله إن شاء الله ما قصرت معك بس الحمد لله. وش تسوي لك يا عشاء أكثر شيء؟ سوي لي عصيدة ومرق ولحم وكبسة كذا حلوة. هذا سبب الإسراف يا جماعة والله. هذولا سبب الإسراف وتبذير النعمة ذولا. عصيدة ولحم يا أخي طبق بسيط خفيف خلاص. وش نسوي يا أبو ترك؟ العشاء الثقيل والله قوة الهضم عند الإنسان إلى صلاة العشاء بس. قوة الهضم عند الإنسان يا جماعة هذه قاعدة بالصحة. قوة الهضم عند الإنسان إلى صلاة العشاء فقط، بعدها قوة الامتصاص. العشاء المتأخر خطير جدا. قوة التخلص من الفضلات بعد صلاة الفجر إلى الظهر. لذلك الرسول صلى الله عليه وسلم تذكرون التمر وقصة العسل لأنه يساعد على التخلص. لذلك إحنا ترى كل اللي تشوفونه النظريات الاقتصادية دي نظريات اقتصادية عشان تبيع وليس لها أصل في الطب. جزاكم الله خير. أكلمكم محمد صالح والرجال هذا متزوج.
تحية لأبو تحية قوية قوية. سمعوني أقوى تحية للكابتن صالح العريض، الله يعطيه الصحة والعافية. طيب يا شباب، احنا قبل لا نختم البث، ولا احنا ما زلنا مستمرين معاكم يا جماعة، نبغى 5 من الشباب، 5 دقيقة يا جماعة، طلعوا لنا 5 من الشباب المثقفين اللي عندهم خبرة وثقافة بسيرة الرسول صلى الله عليه وسلم. 5 من الشباب المثقفين. احنا دائما ما نقوم بهذه الفقرة فقرة السيرة النبوية. شباب استريحوا الله يرضى عليكم، اللي يطلعوهم الجماعة. 5 من الشباب المثقفين. أول واحد طلع معانا، تفضل. الثاني ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. خلاص بس كافي يا جماعة، كافي ممتاز. تفضلوا. ممتاز كافي ممتاز يا جماعة. بركة يا شباب، بركة، الله يعطيكم الصحة والعافية. خالد الحسين. طيب احنا في واحد بطل محتاجينه، اسمه أسامة شايع الزيداني. أسامة شايع الزيداني. أهله ينتظرونه برا ساعة يدورون أسامة شايع الزيداني. جميل، الله يعطيك الصحة والعافية. طيب احنا عندنا 4 دقائق على البث، على نهاية البث الفضائي. شباب احنا مستمرين معاكم، وما زال عندنا نهاية اليوم سحب على جهاز ايفون بإذن الله تعالى. طيب خالد الحسين، احنا نبغى نسمع نشيد عن سيرة الرسول صلى الله عليه وسلم. طبعا سيرة الرسول عليه الصلاة والسلام قامت مؤسسة موهبة أفكار بإنتاجها كاملة على شكل كليبات أو فيديو كليبات منشدة بصوت منشدين أطفال للصغار، وجمعت كلها في ساعة. نبغى نسمع النشيد، ونبغى الشباب تعرفون هذا صحابي من الصحابة، هنسمع معلومات عنه، واللي يجاوب إجابة صحيحة واللي يفوز معنا. في جوائز موجودة. نبدأ بسم الله. نسمع يا خالد. تحية بالله لخالد الحسين مهندس الصوت، تحية، الله يعطيه الصحة والعافية. نسمع يا خالد. ركز يا شباب. منها تعلمنا الكثير في طاعة الهادي البشير، في الصبر في الإيمان والسير حتى. عفوا يا شباب، هي غزوة ما هي صحابي، هو غزوة. الكثير في طاعة الهادي البشير، غزوة من غزوات الرسول، في الإيمان والسير حتى في الهجي. فثلاثة قد خلفوا ذاقوا من التعب الكثير، والله تاب عليهم لكن مضى أجر كبير. لكن 3 من الصحابة خلفوا بها ونزلت فيهم آية قرآنية. ارجعوا يا شباب بالله. لا تبوك. تحية بالله، تحية قوية. يا سلام، يبدو ثقافتك في السيرة ما شاء الله تبارك الله جيدة. أنت المعطية طيب ما يخالف، ممتاز، ناخذ منك في بعدها. طيب استرح، ارجع نسمع آخر واحدة، الثانية، يلا. أيوة. تركوا أهلا وما من هم ذولا؟ من هم؟ ذي الجلال ولأيام طوال هاجروا فوق الجمال. لا شباب أصحاب للرسول يا جماعة. المهاجرين. أحسنت. تحية بالله، تحية قوية. والله ما شاء الله تبارك الله، واضح الشباب عندهم ثقافة ما شاء الله تبارك الله. طيب احنا نشكر القنوات اللي شاركت معنا في هذه التغطية. قناة المجد العلمية ممثلة في شبكة المجد، وقناة القصيم بالله. تحية قوية لهم يا جماعة، تحية قوية، الله يعطيهم الصحة والعافية. احنا عمل السيرة النبوية طبعا بإذن الله تعالى سيتم توزيعه قريبا على القنوات على شكل ساعة كاملة بإذن الله تعالى، مقدمة للأطفال بحيث أنهم يستوعبون سيرة النبي صلى الله عليه وسلم بأقصر وقت ممكن وبطريقة سهلة مبسطة لهم. شكرا لبقية القنوات اللي شاركت معنا في التغطية لهذا اليوم. شكرا لخيمة أبها على هذه الفعاليات. برامجنا مستمرة بإذن الله تعالى على هذا المسرح بعد نهاية البث الفضائي. شكرا لفريق مواهب وأفكار اللي شاركنا، الشباب مشعل الخالدي، عبد الرحمن صالح. شكرا مهندسنا المبدع خالد الحسين بالله، تحية قوية له. الله يعطيك الصحة والعافية يا خالد، الله يعطيكم الصحة والعافية. شكرا لكم مشاهدينا الكرام على هذه المشاركة. فريق مواهب وأفكار يحييكم في أمان.